السلام عليكم اغلى متبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ تمنيتكم تكونوا في احسن الظروف وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو بالرزيق والرحمة والامن والامان عليكم وعلى وليداتكم. البنات جيت نشارك معكم الروتين ديالي اليومي. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، كلام الله هو هذا يومي، هذا يوميا كلام الله. الحمد لله والشكر لله، مفضل الله ومفضل المتبعين ديالي، اللهم لك الحمد. وثاني حاجة الماء البنات، الماء من البير. دابا نشارك معكم الفيديو اللي درت في البير، كنت كنعمر الماء. بسم الله بسم الله بسم الله. الماء ديال البير غزال كيحمق. وثاني حاجة هو هذا الخير، هو هذا الخير ديال الله. الكرموس حيتها من الكرمة الكحله، تبارك الله ما شاء الله، زوينة مهمة للذات، وكناكلها في الصباح. ويلاه ملي كناكل هذا الكرموس عاد كنوض كندير الليغات ديالي، كندير التراسه ديالي، كندير كنلبس حوايجي، كنخرج كنقضي الامور ديالي كاملة، وعاد كندخل بحالي. الحمد لله والشكر لله. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا الخير راها زوينة تبارك الله ما شاء الله. شوفوا البنات، شوفوا البنات، شوف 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 تبارك الله، شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله. هذا ماشي الخير، هذا ماشي الخير. الحمد لله الحمد لله الحمد لله والشكر لله. الخير الخير. هانتوما هذا هو الروتين ديالي يوميا، والحمد لله والشكر لله. والله يعطي الخير لجميع المسلمين، ويعطي الخير اللي كتمنى الخير لخوتها المسلمين. يا ربي تعطيها حتى هي الخير وتسهل عليكم وتعطيكم ما كتمناو، ويجعل ربي يوصل اي واحد واي وحده. وكنقول لكم الله يجعل سيدي ربي في ما رميتو يديكم ولا رجليكم تجي صالحه وتجي الخير ويجي التيسير على جميع المسلمين، شكون ما كان، يا راجل يا مرأة. ايوا الحمد لله البنات، السلام عليكم، تهلاو في راسكم وكنبغيكم بزاف بزاف. والحمد لله. وسمحوا لي على هاد الكريميصات، الا كنتو قرابين حدايا اجيو حتى نتوما نحيد لكم الكرموس ونعطيها لكم برحمة الوالدين.